شأن صبحا صبحا ضبحا ضبحا عبدا عبدا गुड माशाल्लाह ठीक है जी आपने इस लेसन को रिवाइज करना और इसको याद करना ओके जी मामला तो आप रीड करेंगी ना अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرادا قريبا وسفرا قاصدا لتتبعوك ولكن بعودت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا